الاخوان، السلام عليكم. كي دايرين؟ بخير؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جينا نشاركوا معكم واحد الدريس ديال الراندا. بزاف سولوني على الدريس ديال الراندا، كيفاش كيجي الدريس ديال الراندا. تبعوا معنا الفيديو حتى الاخر وغادي نوريكم الدرس ديال الراندا بطريقة زوينة وسهلة. غتحتاجوا كابلي الاخوان، كابلي يكون غير رقيق، ما يكونش غليظ بزاف، غير على دارة وجوج خيوط، يكون مضوبل على جوج فراده باش يجي رقيق، ما يجيش على الطرسان على دارة ونص الضوبل ويولي يجي كابلي غليظ. يعني الطراسن غلاضين كيجيبوا الكابلي غليظ شويه، من الاحسن يكون الطرسان غير لا دارة. تبع معايا الفيديو، غنحاول غير يعني اللون راه ماشي بحال البياسه، انا غير باش نوريكم. يعني هاد الدريس مرة مرة كيجي، يعني بغيت نوريه لكم ونشوفكم الطريقة ديالو كيفاش كتجي. هذا ما الاخوان كديروا له واحد الدويره هكا غير صغيرة، ما تجيش مسدودة ولكن تجي صغيرة بهاد الطريقة هادي. كتضرب لها حتى هي واحد جوج هنا في القنت، وكتضرب هنا الاخوان، وكتهز الدريسه ديالك. ملي كتهز الدريسه ديالك بهاد الشكل هذا، خصك تطلع الابره غير في الجنيب ديال الكابلي، دائما ضرب في الوسط باش ما يخرجش الخيط على برا. هذا الدريس ديال الراندا الاخوان، تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر وغادي تشوفوا النتيجة كيفاش غادي تجي في هاد الدريس اللي كيجي صغيور ومزيون، يعني كيجي بحال اللي راه مخدوم بالراندا، هو لا هو راه درس. وشكرا للاخوان، واللي عجبو المحتوى ديالنا يخلي الاشتراك، وشكرا للمشاهدين ديالنا الجدادين اللي دخلوا عندنا القناة ديالنا وداروا لنا الاشتراك وكيديروا لنا تعليقات زوينة. شكرا لكم كاملين اينما تواجدتم خارج الوطن وداخل الوطن الاخوان. وخا شحال من واحد كيقول لي ما ديرش الفيديوين باش الناس ما تتعلمش، شي كيجيب لي السباب الجزائر، شي يعني الله يهديهم مساكن. الانسان اللي بغى يتعلم راه اللي دار شي حاجة كيديرها في سبيل الله، يعني ما كيبقاش يقول حق الارزاق، يعني الارزاق بيد الله الاخوان وليس بيد البشر. يعني اللي باغي يتعلم راه غيتعلم، واللي ما باغيش يتعلم يعني واخا يكون مغربي راه ما غيبغيش يتعلم. وكاينين الناس اللي مساكن باغيين يتعلموا، باغيين هاد الحرفة واخا رغم الشرفة ديالها الناس باغاها تعلمها، لحقاش هاد الحرفة شريفه وزوينه وراه كيعشقوها غير الناس اللي الفنانة. هاد الدريس كيجي، تبعوا معنا حتى الاخر. كنجيبوا الاخوان واحد اليبره، نحاول ندخل لكم الفتله من جديد باش الاخوان. هاد اليبره هادي كتبع عند صحاب الحرير، موجودة، كتحبسها وكتسخنها شوية بالعافية وكتزيد دوسها باش الطرسان يبقى يمشي لك مقادد. من بعد الاخوان كتجي الدخلة ساهله الطرسانه، كدير دوسها على هاد اللعيبة هادي، ملي كتجي تدخل الطرسان مثلا بحال هيدا، طريقه ساهله. انا غندير لكم فتيله قد هكا ما كتكونش كبيرة بزاف، وكنبداو في التخريصه ديالنا. كملوا معنا الفيديو حتى الاخر وغادي تشوفوا النتيجة ديال هاد الدريس ديال الراندا. بزاف اللي سولوني عليه وقالوا لي دير لنا الدريس ديال الراندا، واللي طلبتوه لي انا كنفذ لكم، ما عليكم الا ديروا الاشتراك بحال الاكسبلور. وشكرا كاع الناس اللي كيخليونا كلمة زوينة في حقنا، واللي ما كيعلق لنا شي تعليق ما مزيانش وهذه الله يهديه، هذا ما نقولوا. ضروري اي حاجة كتلقى فيها الانسان اللي مزيان واللي ما مزيانش. اما الحمد لله عارفين الناس اللي كيتبعونا، الناس زوينين، الناس اللي كيشاركوا لك واحد الحاجة بدون ما تقولها له انت وما كتعرفهمش، ربما بعادين. يعني هاد تشوف ميديا راها العائلة الثانية الاخوان، يعني سبحان الله هاد العائلة الثانية اللي في تشوف ميديا اكثرية بنادم كيرتاح عليها. يعني كتلقى ناس مبعادين، الناس يعني سبحان الله العظيم كي تعارف جديد كيحمسوك، كيقول لك الله يعاون. ربما الاقارب والناس اللي عارفوك ربما ما يحملكش كاع، يقول لك لاش كتوري لاش كدير. ولهذا الاخوان كنقول لكم انا الله يسهل على اي واحد بغى يتعلم هاد الحريفه، راها شريفه وبالبركه ديالها، خصك تعطيها غير القيمة ديالها، ولا عطيتيها القيمة ديالها راها ما غادي تخيبكش يا الاخوان. راه اللي في شي domaine وما كيخدمش مزيان وما يعني ما كيجتهدش في العمل ديالو، راه النتيجة ديالو ما كتكونش. ولكن الخدمة يعني يقدر بنادم يكون ضارب 10 سنين في الخدمة وما عندوش الغرض، يعني ما يتعلم، دائما نفس الصنعة، ما كيعرفش مزيان، الخدمة مخربشه. اللي عنده الاهتمام راه غير يجي موراك. ويعرف الخدمة ويدير كل، يعني يدير جميع الاشياء، يدير مزيانين ويقدر يفتح محل ديالو ويوصل، وانت مازال حاضي الناس. حتى تشوفوا الاخوان الطريقة كيفاش كتجي. حنا وصلنا للنهايه. دائما الضربة ملي كتساليو، مثلا ساليتي من هنا، انت ساليتي، يعني هاد الضربة كيفاش كتجي الاخوان باش الانسان يعقل. انا دابا جبرت هيثا، يعني كتزيد بهاد الطريقة هذه. ها الابره ملي كتدخل، هذه هي كانت هنا، كنعملوا لها غير هاد الطريقة هذه، هي كيفاش غتجينا، ها هي جات. كنجيبوا لواحدة اخرى عاود، كنحشوا الابره بهاد الطريقة هذه من هنا، كنسرحوها من التحت، وهذا دائما نحبسوه بيدانا من يكونوا خرصوا باش يجينا ساهل جدا الاخوان. ودابا غنوريكم الطريقة ديالو كيفاش كيجي في الخدمة ديالو. ها هو كيفاش كيجي في الخدمة ديالو، كيجي الصراحة كيجي صغيور. وهذا الاخوان برموه ماشي طرسان، يعني يكون مفتل، يعني هذا اللي كتخرصوه به يكون مفتل، ما يكونش طرسان، يكون كيتفسخ باش يساعدك في الدريس ديال الرنده ويجيك مزيون، يجيك في خصوصا هاد التقويصه ديروها صغيرة باش كتجي مزيانه وعاطيه المنظر وكتجي بواحد الطريقة واعرة. وشكرا لكم الاخوان وتحياتي لكم، واللي عجبو المحتوى ديالنا يخلي لنا واحد الحركة ال explore ويخلي لنا واحد الاشتراك والمتابعة، وشكرا لكم.